فقد كان صدق دعوى النبوة أمرا مستبينا لا يتمارى فيه اثنان من خصوم الدعوة في مكة، ولكن حال تقليد الآباء والتعصب للجاهلية بينهم وبين شرف اتباع النبي صلى الله عليه وسلم برغم إقرارهم بنزاهته وأمانته. ولذلك يقول ربنا سبحانه وتعالى مسليا نبيه صلى الله عليه وسلم: قد نعلم إنه ليحزنك الذي يقولون فإنهم لا يكذبونك ولكن الظالمين بآيات الله يجحدون. السلام عليكم. لقد بعث رسول الله صلى الله عليه وسلم في عصر العرب الذهبي للشعر، فصنعتهم التي تفردوا بها وكان لهم الفضل فيها على الأمم كلها هي الشعر والفصاحة والبيان. ومن شدة عنايتهم بالشعر وأصناف البلاغة أن القبيلة كانت إذا نبغ فيها شاعر أتت القبائل فهنأتها وصنعوا كما يصنعون في الأعراس. قال عمر بن الخطاب رضي الله عنه مبينا منزلة الشعر عند العرب: كان الشعر علم قوم لم يكن لهم علم أصح منه، فلما بلغ الشعر ذروته واستيقن العرب أنهم قد امتلكوا ناصية الكلمة وذلت لهم بحور الشعر وأوزانه، أنزل الله سبحانه وتعالى معجزته الخالدة فأعجزهم بجنس ما برعوا به، لقد أعجزهم بفصاحة وبلاغة القرآن. اهتز المجتمع الجاهلي عند أول استقبال لآيات هذا الكتاب العظيم، فأدهشهم انتظام كلماته وأبهرتهم جلالة معانيه. ومما زاد اندهاشهم أن هذه المعجزة أتت بلا تمهيد. لم يكن محمد معروفا في أرباب الصناعة الأدبية، ولم تعلم عنايته بالشعر، فمن أين انفجر هذا النبع البلاغي القرآني؟ وقد ذكر أن النبي صلى الله عليه وسلم لم يجر على لسانه بيت تام على وزنه، فإما ينشد الشطر الأول من البيت أو ينشده كاملا ولا يصحح وزنه. أثارت المستشرقة لورا فريشيا هذا المعنى بسؤال استنكاري، حيث تقول: كيف من الممكن أن يكون هذا الكتاب الرائع عمل محمد العربي الأمي الذي لم ينظم طول حياته سوى بيتين أو ثلاثة، وليس منها ما يكشف أدنى درجات الصناعة الشعرية؟ لم يستفق العرب من دهشتهم إلا وقد أعلن رسول الله صلى الله عليه وسلم التحدي، ومس منهم صميم عزهم وفخرهم: أم يقولون تقوله بل لا يؤمنون فليأتوا بحديث مثله إن كانوا صادقين. فلم يستجيبوا للتحدي، فتدرج معهم حتى قبل منهم أن يأتوا بسورة واحدة فيها شبه من القرآن الكريم، قل فأتوا بسورة مثله. ومع ذلك لم يتجرأ أحد من فصحاء العرب أن يقدم منتجا أدبيا واحدا يعارض القرآن، وذلك لأنهم أهل صنعة البلاغة، ولعلمهم بأسرار اللغة أذعنوا لعظمة هذا القرآن العظيم، إذ استبان لهم عجزهم عن معارضته. لذلك اكتفوا بالتشغيب وأطلاق الدعاوى، فكان غاية ما فعلوه أن قالوا: لو نشاء لقلنا مثل هذا. فاستفزهم وتوعدهم بجهنم في الآخرة، وأن تعضهم السيوف في الدنيا، وأن يسلب سلطانهم السياسي ومجدهم العائلي، ودعاهم أن يستعينوا بمن شاءوا، وأن تتضافر جهود بلغاء الإنس والجن للإتيان بمثله. قل لئن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا. فماذا تتوقعون أن يكون ردهم على هذا التحدي القرآني؟ لقد عجزوا عن المواجهة البيانية، فاختاروا المواجهة بالتشهير والمنع، فحجبوا صوت القرآن عن الخروج من دور المسلمين، ونهوا الوافدين إلى مكة من الاستماع لآياته، فقالوا ساحر، وقال آخرون كاهن، وقال بعضهم شاعر. وكان الحال أن أصحاب محمد يثبتون وأتباعه يزيدون، فلم تنفع مقاطعتهم الاقتصادية ولا حملة التشويه والتشهير، حتى انتهى بهم الأمر إلى حمل السلاح واستباحة الدماء والأموال. لقد كان يكفيهم في إبطال دعوة النبي صلى الله عليه وسلم أن يأتوا بسورة واحدة ولو مثل صغار سور القرآن، لكنهم آثروا السيوف على الحروف، وتلك الحيلة التي يلجأ إليها المغلوب في الحجة والبرهان. ثم بعد تردد وحيرة اضطر خصوم الدعوة أن يعترفوا بأن طبيعة مصدر هذا القرآن فوق الطبيعة البشرية، لكنهم لم ينسبوه إلى الله سبحانه وتعالى، إنما جعلوه فيض من الجن. وقال الذين كفروا للحق لما جاءهم
إن هذا إلا سحر مبين. لم يحفظ التاريخ محاولات تستحق الذكر لمعارضة القرآن، بل على العكس من ذلك فقد خلد التاريخ شهادات العرب الأقحاح الذين أقروا بلسان حالهم بفصاحة وبلاغة القرآن. من ذلك قول الوليد بن المغيرة المشرك حينما سمع من النبي صلى الله عليه وسلم شيئا من القرآن وكان قد استحثه قومه أن يقول فيه قولا منكرا، قال: وماذا أقول؟ فوالله ما فيكم رجل أعلم بالأشعار مني، ولا أعلم برجزه ولا بقصيدته مني، ولا بأشعار الجن، ووالله ما يشبه الذي يقول شيئا من هذا، ووالله إن لقوله الذي يقول حلاوة، وإن عليه لطلاوة، وإنه لمثمر أعلاه مغدق أسفله، وإنه ليعلو وما يعلى، وإنه ليحطم ما تحته. ولما أسلم لبيد بن ربيعة أشعر العرب في الجاهلية وصاحب المعلقة المشهورة، سأله عمر بن الخطاب عن شعره القديم فقال: قد أبدلني الله بالشعر سورة البقرة. والآن بعد أن ثبت بالبرهان والحجة ربانية مصدر القرآن، فقد بدأت مهمة إصلاح العالم والقيام بالعملية الجراحية الكبرى في جسد الجاهلية.